السلام من جديد اخوتي الكرام. ان شاء الله نكملوا في الدرس تاعنا تاع لي بلوغر. انا غادي نشوفوا لي موديل، نغيروا داك لو تام، غادي ندخلوا المدونه تاعنا بلوغر. اذا هنا الاخوه في الاول نشوفوا افيشي لو بلوغ. واحد البلوغ تاعنا هو هذا، بدات المواضيع نكتبوا فيه بعض المواضيع، كتبنا المواضيع. اذا عرفنا كيفاش نكتبوا الموضوع. اذا غير الاخوان هاد لاحظوا الاخوان ربما كما نقولوا حنا الديكور ماشي في المستوى، غادي نغيروه ان شاء الله. هاد الستايل هذا كيف ذلك غادي نمشيو للبلوغر ديالنا. كي تدخلوا الاخوان البلوغر تاعكم ضغطوا الاخوان غير على الاسم، مثلا ماروكوم انفورماتيك، ضغطوا عليها. اذا حنا نمشيو لهاد الايقونات اللي على اليسار مباشره، نذهب الى مدير. لمدير اخوان غادي يظهر لك الخوت مجموعه تاع انت والاختيار ديالك تاع لي موديل. كما هناك يمكن لك في النت، غير الاخوان في النت اخوان خصكم تحتاطوا شويه، قد يكونوا ملغومين. اذا مثلا غادي نديروا هذا هذا شوفوا شي تام في المستوى. شوفوا هذا، لاحظوا هذا على الله. شوفوا لنا هذا، اذا اكتيفيزيو. شوفوا كيفاش الامور ممتاز. اذا ناخذ هذا اخضر اوكي. شوفوا هذا الموديل ربما ممتاز. اذا هو هذا. اذا غادي نشوف بيرسوناليزي الخوت، غادي نشوفوا محمد هو لي موديل. غادي نشوفوا لاريال بلون، غادي نغيروا الخلفيه يعني نتاعو. اذا الاجناء كما نقولوا حنا الجاب الخلفيه تقريبا غادي تبقى تشوف داك الشيء. هنا مثلا غادي شويه يتغير الخلفيه، حنا مع داك اخضر. نشوفوا هذا الاخوان، ندير حنا هذا، نديرو اوكي. اذا لاحظتوا الاخوه ربما شيئا ما انا باش غادي يظهر لنا هنا. اذا كل واحد والذوق ديالو. ريتنا الاخوان تاكتيريزا ربما مبانش خلفيه هنايا، ربما لانها تقريبا لا نعتذر. ابليكي او بلوكي، نعتذر الاخوان انا اللي درت خطا، درت ابليكي او بلوك. لاحظتوا الاخوان الان غادي لاحظتوا هناك بعض التغييرات. اذا كل واحد والذوق ديالو يغير، بغيت تغيروا كخلفيه غيروها كل واحد ويمكن لك تغيرها. يمكن لك الاخوان هنا عاود تختار مثلا لافيت حسب مثلا عندك شي عيد او الطبيعه. مثلا في الطبيعه يمكن لكم الاخوت ناخذ مثلا حنا هاد الطبيعه ونديروا اوكي ونديروا ابليكي. ولاحظوا حنا غادي نشوفوا واش كاين الفرق. اذا لاحظتوا ربما الخوت لاحظوا، ولكن ما تنساوش الخوت على حسب الكتابه. مع اخضر حنا ربما غادي نغيروا حنا حتى ديك تيسي لا بلون اي لو كولور. غادي نزيدو اوكي. هنايا نديرو انيلي اجيستي لا لارجور الخوت. غادي تلاحظوا تما، لاحظوا شوف هذيك ماروك انفورماتيك راه تكفز صديق. غادي نخليو حنا مثلا حنا هنا لا بالونس. لاحظوا لي خوت البالونس، لاحظوا هنايا الكتابه راه تمشي ليه 2013 راه كيما نقولوا راه تحسب ليه. اذا انت كل شيء حسب الذوق ديالك. نشوف حنا غادي ندير هذاك ونرجعو هاد ابليكي، نرجعو هنا. حطوا الاخوان هنا شوف لاحظتوا بحال اللي تقزمت الامور. اذا ربما حنا نوسعوا باش الوسط يجي شويه انما نديرو حنا في الوسط. لاحظوا الان لاحظتوا الاخوان توسعت الكتابه، لاحظتوها. اذا انت حسب ديالك
لا ميزون باج، لا ميزون باج. اذا الاخوان في لا ميزون باج واش نقول لكم هنا الخوت اون تيت مارك انفورماتيك. هنا الخوت حنا نشوفوا الاخوان تاع الجناب، حنا عندنا هذا الستايل. حنا نشوف مثلا هذا، لاحظوا حنا عندنا هذا مثلا هنايا قال لك موديفي. حنا غادي يجيب لنا مثلا، حنا ناخذو عندنا غادي ناخذو حنا بلو في الاول، هذا غادي يزرق لنا موديفي ديسكريبسيون او بلوك. مثلا ديسكريبسيون بلوك كل واحد. حنا ليماج، حنا مثلا ليماج هنايا الخوت، حنا غادي تجينا واحد ليماج. حنا شنو نقول لكم الخوت، حنا في الاول غادي نمشيو مثلا، حنا غادي ناخذو نتاع الغرفه ديالنا الفيسبوك، فيسبوك تاع الغرفه غادي ناخذوها. دو لاحظوا الاخوان هاد الصوره، حنا هاد الصوره غادي نحاولوا هي اللي غادي نديروها في اللوغو نتاعنا. كوبي اونجستري ايماج سو ايماج واحد اونجستري. واش هو الخوت لابد خصك تموديفيها المسائل. اذا حنا ما يهمناش كيف. اعطوني دقيقه غير نغيرو الاخوان، نغيرو على حساب باش ما تجيناش من داكشي مشوه. كنا حضرنا واحد الدرس في الفوتو فلتر كيفاش تغير الصوره ولا. حنا هنا خوت غادي نديرو لاطاي، حنا غادي نديرو في لاطاي نديرو 850. هنا طاطر هنايا 850 على 250، لان الاخوان نخاف على العرض يجي شي اما مشوه. اذا حنا غنديرو لها اوريجستري. اذا حنا سجلنا هذه غيرناها. حنا غادي نمشيو باركورير ماركو انفورماتيك. حنا غادي نمشيو للديسك ديالنا. نمشيو حنايا فين دايرين ديك الصوره. لاحظوا الاخوان هذا. اذا اوريجستري. شوفوا البلوغر جاءنا الان او المدونه. لاحظوا الاخوان اسمحوا لي. اذا لاحظوا الاخوان هذا اللوغو نتاعنا هو اللوغو، يمكننا نغيروه نقدروا نزيدو فيه. حنا اخذنا داك الشيء غير. اذا حنا الان كملنا ارشيفي او بلوغ. الارشيف او بلوغ غير الاخوان هذا الارشيف، مثلا هذا الارشيف او بلوغ يعني واش تاخذوا مثلا. لاحظوا غادي نغيروا مثلا، حنا غادي نقولوا افيشي لي زونسيان، يبقى لنا بالاخير مثلا العكس مثلا. لاحظوا الاخوان في التغييرات كل واحد على حساب، انا كل شيء الاخوان نقول لكم كل واحد على حساب الذوق ديالو هنا، يعني هذا كل شيء كما نقول حنا في الماء. اذا الاخوه انا ما نشوف انا هذا كل شيء تقريبا ساهلين. ميساج او بلوغ، ميساج او بلوغ نشوفوا عاود هنا واش كاين هنايا. ميساج او بلوغ ايوا هذا الاخوان ميساج او بلوغ كنت درت فيه درس. لاحظوا اذا هنايا عدد كما نقولوا لي زارتيكل او المواضيع في الصفحه الرئيسيه. مثلا ندير 7 او مثلا ندير 7 ولا ندير 10 ولا ندير 5 على حسب استطاعتك. اذا نتغير هنا بليس دانفو الخوت. هذه بليس دانفو هي اللي غادي كنا درنا فيها درس، يعني لير لا سويت، يعني هذا الموضوع راه ديجا طرقنا له. اذا حنا ما يمكنناش، حنا غادي لينا هضرنا درس لير لا سويت
بالفرنسيه. اذا هو هذا، حنا لا داعيه تقريبا، اذا حنايا لا داعيه نوليو نرجعوا داك المسائل تاعنا، نكرروا الموضوع. اذا نرجعوا لادمينستراسيون تاعنا، اذا ربما حنا رانا درنا غير خوت، ربما هو درس اخر هذا نديروه تاع هذا كيما نقولوا هادو اللي حنا كنا نقولوا لي ويدجيت ربما طرقنا في الوورد بريس. حنا ربما هذا غادي ندير لهم درس اخر، لان تقريبا باش ما نخلطوش الامور. ميزون باج، نمشيو لميزون باج. ربما هذا الخوت هذا الميزون باج وكل شيء هذا غادي ان شاء الله درس اخر. اذا غادي نكتفي بهذا القدر، والموضوع المقبل ان شاء الله غادي يكون في هذه الويدجات، ولا غادي يكونوا في هذا الميزون باج. اوكي، اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.